بكاء في الليل، ظهور لشخصيات غامضة، بقع ضوئية، قطرات من الدم، أصوات غريبة مجهولة المصدر، وأناس يتحدثون في همس. هذا ما جرى مع عائلة أحد الملاك الجدد لذلك القصر، الذين كانوا ضحايا لأحداث غريبة في هذا القصر المسكون. وبعد أن قضوا فترة لا تتجاوز 8 أشهر في القصر، قررت العائلة في نهاية المطاف الفرار، وتركوا كل ممتلكاتهم الثمينة والخاصة بداخله. هذه الأحداث الغريبة حدثت في قصر كليفتون هال التاريخي في مدينة نوتنغهام البريطانية، ببساطة لأن الأشباح أرادوا لهم مغادرة هذا القصر. في عام 2007 اشترى الملياردير الهندي أنور رشيد قصر كليفتون بحوالي 3,600,000 جنيه استرليني. أنور رشيد هو رجل أعمال هندي ثري جدا، يمتلك عدة عقارات وفنادق فخمة في مدينة دبي الإماراتية وعدد من المدن البريطانية. كليفتون هال وهو قصر تاريخي قديم جدا، حاله كحال معظم القصور في بريطانيا. يعود تاريخ إنشائه إلى ما يقارب من 1000 سنة مضت. بعد أن اشتراه رجل الأعمال أنور رشيد، انتقل هو وعائلته المكونة من زوجته نبيلة وبناتهم الثلاثة التي تتراوح أعمارهن بين 7 و3 سنوات، بالإضافة لطفل صغير لا يزيد عمره عن 10 أشهر. كان السيد رشيد سعيدا جدا بشرائه لهذا القصر، وكان قد أعرب عن أمله في أن يصبح هذا القصر هو منزل عائلته المفضل، وكذلك منزل أحفاده من بعده. ولكن في غضون 8 أشهر فقط قرر رشيد وعائلته أن يغادروا القصر بدون رجعة، خوفا على سلامة عائلته. السؤال الذي يراودكم الآن: لماذا غادرت العائلة القصر بهذه السرعة؟ وما الذي حدث لها خلال هذه الفترة؟ قبل أن نغوص في تفاصيل القصة، لا تنسوا الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو. ما حدث لأفراد العائلة هو أنه بدأت تظهر لهم شخصيات غامضة سوداء وأطياف شفافة، وكذلك سماعهم لأصوات غريبة تتحدث في القصر من دون معرفة مصدر تلك الأصوات، وكذلك ظهور لشخصيات تأخذ أشكال أطفالهم، حيث كانوا يشاهدون ابنتهم في مكان ما في القصر، بينما تكون الفتاة نائمة على سريرها أو في مكان آخر غير الذي ظهرت فيه. وفي الواقع أنه ومن أول ليلة سكنت فيها عائلة رشيد القصر كانوا قد شهدوا تلك الأحداث. كانت البداية بسماعهم لأصوات طرق على الحائط، وأعقب هذا الطرق صوت يقول: هل هناك أي شخص؟ واستمر الطرق وتكرر نفس الصوت الذي كان يسأل: هل من أحد هنا لبعض الوقت؟ ثم اختفى. فقرر السيد رشيد أن يذهب ويتجول في القصر لمعرفة مصدر ذلك الصوت، حيث كان الوقت متأخرا في حوالي 2:00 بعد منتصف الليل. ولكن رشيد قال أنه لم يجد أي أحد في أي مكان داخل القصر. وبعد ذلك أمر السيد رشيد بتأمين المنزل وإغلاق النوافذ بإحكام، على الرغم من أن النوافذ كانت مغلقة أصلا لمنع دخول الرياح الباردة في فصل الشتاء القارص في بريطانيا. وعلى الرغم من أن الأمر كان مربكا جدا، لم ينتاب السيد رشيد أي خوف، ولم يفكر أن الأمر يتجاوز حدود المعقول، لأن السيد رشيد ببساطة لم يكن يؤمن بوجود الجن أو إمكانية ظهورهم، أو يؤمن بظاهرة الأشباح على الإطلاق. كان قصر كليفتون كما ذكرت قد أنشئ منذ القرن 11 تقريبا، أي أن عمره حوالي 1000 عام. وفي القرن 13 تم نقله إلى ملكية عائلة كليفتون المشهورة، وسمي القصر باسم العائلة منذ ذلك الوقت حتى اليوم. وبكل تأكيد أن عائلة كليفتون كانت لها أحداث حياتية طبيعية في القصر، تضمنت أوقات الفرح وأوقات الحزن على حد سواء، وربما جرت معهم عدة أحداث ساهمت في جعل هذا القصر يعج بالأشباح، بخاصة أنهم سكنوا القصر لفترة طويلة جدا من الزمن. وفي الواقع أن القصر مر بالكثير من عمليات التجديد الواسعة، وعندما اشتراه أنور رشيد
كان القصر يضم ما لا يقل عن 17 غرفة نوم و10 غرف استقبال والعديد من قاعات الرقص وحتى قاعات السينما، وكذلك صالة ألعاب رياضية. وقد استخدمت الغرف في فترة من الفترات كفصول دراسية، حيث تم استخدام القصر باعتباره مدرسة متوسطة للبنات في عام 1958، وفي مرة أخرى استخدمته الحكومة البريطانية كجامعة أو كلية في عام 1970. ولذلك فمن المرجح أيضاً أنه قد حدثت بعض القصص الأخرى لعدد من الطلاب والمعلمين في داخل أو محيط القصر ساهمت في زيادة نشاط الكيانات الروحية في داخل ذلك القصر. وبالعودة إلى صديقنا أنور رشيد وعائلته، فإن أكثر الأشياء أو الأحداث التي كانت تحدث معهم هو سماعهم لصرخات طفل يبكي من دون معرفة مصدر الصوت، إلا أن تلك الصرخات كانت قادمة من داخل واحدة من الغرف في الطابق الثالث، والتي لها قصة خاصة، حيث أن السكان المحليون يقولون أن هناك أسطورة تقول أن خادمة كانت تعمل في القصر قد أمسكت بطفل في تلك الغرفة تحديداً وقفزت به من نافذة الطابق الثالث، مما أدى إلى مقتلها هي وذلك الطفل، حيث أفاد العديد من شهود العيان عن رؤية امرأة في نفس الغرفة ومن نفس النافذة عندما كان القصر مهجوراً، أي قبل أن يشتريه السيد رشيد. والناس يعتقدون أن شبح الخادمة والطفل لا يزالون يسكنون في تلك الغرفة. أيضاً من ضمن المواقف التي تعرضت لها عائلة رشيد هي ظهور لشخصيات تأخذ شكل أفراد العائلة، وهذه الظاهرة في الواقع تعرف بين أوساط محققي الخوارق بظاهرة الدوبل جانجر، التي تعني الشبيه أو شبح إنسان حي، حيث تأخذ الأشباح أو الشياطين أو الجن، سموها ما شئتم، نسخة أخرى من نفس الإنسان وتظهر في مكان آخر، وهذا الشبيه يكون ذو طبيعة أثيرية خاصة تسمح له بالتجلي للآخرين بشكل منفصل تماماً عن صاحبه، فيثير الدهشة والرعب في قلوب الآخرين. وفي الواقع لن تصدقوا أن هذه الظاهرة كانت معروفة أيضاً عند الفراعنة، وكانت توصف كروح ملموسة للإنسان لها نفس الشكل والشخصية والهيئة، وتحمل نفس الذكريات والمشاعر الخاصة للشخص الذي تنتمي إليه. وكانت تعرف في الميثولوجيا الإسكندنافية باسم فاردوغر، ويعتبرون أنها حالة تجسد شبحي للإنسان الحي، وحتى أن بعض الباحثين العرب يعتقدون أنها عبارة عن حالة تجسد للقرين المعروف في الثقافة الإسلامية. وعليه فإن هذه الظاهرة كانت تحدث لأفراد عائلة رشيد داخل ذلك القصر، وكانت هناك تجسدات شبحية لأشكال أفراد العائلة، حيث قالت السيدة نبيلة زوجة السيد رشيد أنها عندما ذهبت في مرة إلى الطابق السفلي في حوالي 3:00 فجراً لتأخذ الحليب لطفلها، رأت ابنتها الكبرى تجلس على الكنبة وتشاهد التلفزيون. وعندما تحدثت السيدة نبيلة معها وسألتها: ما الذي يجعلك مستيقظة حتى هذا الوقت المتأخر من الليل؟ نظرت ابنتها إليها ولم ترد، وقالت السيدة نبيلة إنها صدمت لرؤية ابنتها الكبرى نائمة في غرفة نومها على سريرها في نفس ذلك الوقت، بينما رأتها وتحدثت إليها منذ دقائق معدودة وهي تجلس وتشاهد التلفاز في الطابق السفلي. في الواقع يقال أن هناك قاعات في القصر وأنفاق سرية موجودة حول القصر والمنطقة المحيطة به، كانت تستخدم للطقوس السوداء قديماً، حيث كان السيد رشيد قد وجد بعض الرسومات على الجدران تعود إلى تلك الطقوس، من ضمنها دائرة مرسومة بالدم، ووجد أيضاً عدد من المرايا المكسورة، وكذلك كانت توجد رائحة غريبة تشبه إلى حد ما رائحة الكبريت. كذلك وجد السيد رشيد أعشاباً ونباتات محترقة معلقة على أسقف بعض القاعات في ذلك القصر الكبير. مع مرور الوقت بدأت النشاطات والأحداث الغريبة تزداد أكثر وأكثر في داخل ذلك القصر،
حيث أخذ أحد تلك الكائنات الغيبية شكل السيدة نبيلة نفسها، وكان ينظر إليها وهي تمشي حول المنزل، بينما كانت السيدة نبيلة إما نائمة في غرفتها أو كانت تجلس مع زوجها أو بناتها، وفي كثير من الأحيان كان ينظر إليها وهي تمشي حول المنزل قبل الفجر أو في ساعة مبكرة من الصباح. وبعد ذلك بدأت تظهر لأفراد العائلة أشكالاً أخرى مظلمة، وتزايدت صرخات ذلك الطفل الباكي، وسمعوا المزيد من الأصوات الأخرى الغير مفهومة والتي أثارت الرعب في قلوبهم، حتى أن خادمتهم كانت قد ذكرت أنها رأت شخصية رمادية تجلس على سريرها. بعد كل ذلك بدأ السيد رشيد يعتقد بأن هناك شيئاً غير عادي يحدث في ذلك القصر، فاضطر أن يتصل بشيخ كان إماماً لمسجد في مدينة نوتنغهام، ودعاه إلى القصر لينظر في الأمر، لأن السيد أنور رشيد رجل مسلم، إلا أن الشيخ شعر ببعض الاضطراب والخوف من الموقع، ولم يتمكن من إخراج سكان الغيب من ذلك القصر، ونصحه بالمغادرة والسكن في مكان آخر. إلا أن السيد رشيد لم يتخذ قراره بعد، حتى جاء الوقت الذي وجد فيه هو وزوجته بقعاً من الدم على لحاف طفلهما الصغير البالغ من العمر 18 شهراً فقط. عندها قالت له زوجته: هذا يكفي، يجب علينا مغادرة المنزل على الفور، ولن نبقى هنا ولو لساعة واحدة بعد الآن. فظهور ذلك الدم على لحاف طفلهم الرضيع كانت القشة الأخيرة التي قصمت ظهر البعير كما يقولون، فكان للأشباح اليد العليا في ذلك القرار. وفي نهاية المطاف تركت عائلة رشيد القصر تماما بكل ممتلكاتهم الثمينة والخاصة، واستشهد السيد رشيد ما حدث في قصره بفيلم الآخرون من بطولة الممثلة الأسترالية المعروفة نيكول كيدمان، حيث قال: كليفتون قصر جميل ورائع، وقد أسرت بجماله من أول نظرة، ولكن وراء هذا القصر شيئا ما لا أفهمه. كانت تحدث أشياء لا يمكن أن يتصورها عقل. كنا مثل الأسرة التي كانت تعيش بمنزل قديم في فيلم الآخرون، وكأن الأشباح لا تريد لنا أن نبقى هناك، ونحن لا نملك أن نقاتلهم. عرف السيد رشيد أخيراً أن الأشباح كانوا يعيشون معه في ذلك القصر، وأن الأشباح لم يرغبوا في بقائه وبقاء عائلته. وفي النهاية حصلت الأشباح على مبتغاها، وتم طرد الملياردير الهندي وعائلته من القصر المسكون. إذا كنت قد وصلت إلى هنا فلا تنسى أن تضغط لايك وتدعمني بمتابعة القناة للاستمرار في نشر القصص، والسلام عليكم.